واش في اخباركم بلي الاحصنه هما احن الحيوانات للانسان، لدرجة انهم كيقدروا يحسوا بك وانت حزين، وكيقدروا يواسيوك في الحزن ديالك. شوف معايا. لدرجة انهم كيعرفوا كيحسوا باللي راك انت حزين، فإلا شافوك حزين ولا كتبكي كيحاولوا يعنقوك بالطريقة ديالهم. شوفوا معايا، الأحصنة هما أكثر الحيوانات إحساسا بالنسبة للبشر. الأحصنة هادو حيوانات اللي حساسة بزاف، كتعرفك امتى كتكون حزين وامتى كتكون فرحان وراشقة ليك.